الله معكم أحبائي. تقول أوكرانيا إن كوريا الشمالية قد تنشر ما يصل إلى 50,000 جندي داخل روسيا، في تطور يمكن أن يمنح موسكو قوة بشرية إضافية ويزيد مستوى التعاون العسكري بين البلدين. لكن هل أرسلت بيونغ يانغ فعلا 50,000 جندي؟ وهل نحن أمام دفعة جديدة غير 30,000 الذين تحدثنا عنهم في فيديو سابق؟ الإجابة الدقيقة: لا توجد حتى الآن معلومات مؤكدة تؤكد وصول 50,000 جندي، كما أن أوكرانيا لم تقل إن 20,000 أضيفوا بصورة مؤكدة إلى الرقم السابق. ما تغير هو حجم التقدير الأوكراني نفسه. ففي 25 من يوليو قالت أوكرانيا إن روسيا تستعد لاستقبال 30,000 جندي كوري شمالي إضافي. أما الإعلان الجديد فيقول إن قرارا اتخذ لنشر قوة يتراوح حجمها بين 30 و 50 ألف جندي على الأراضي الروسية، أي إن الرقم لم يرتفع بصورة مؤكدة من 30 إلى 50 ألفا، لكن الحد الأعلى للخطة المحتملة توسع بمقدار 20 ألفا وفق الرواية الأوكرانية. فلماذا تغير التقدير خلال أسبوعين فقط؟ وهل حصلت أوكرانيا على معلومات جديدة عن حجم القوة التي تستعد كوريا الشمالية لإرسالها إلى روسيا؟ أم أن رقم 50,000 لا يزال تقديرا استخباراتيا تنقصه الأدلة العلنية؟ والقصة لا تتوقف عند الجنود، فمنذ فيديو 30,000 سبق وبعدها نشرت فيديو خاص حول حديث الاستخبارات العسكرية الأوكرانية عن وصول وحدة صاروخية كورية شمالية تضم نحو 90 عنصرا إلى منطقة فوروناغ الروسية. ووفق الرواية نفسها الأوكرانية قد تعمل هذه الوحدة باستخدام 6 قواذف وما يصل إلى 120 صاروخا باليستيا من طرازي كائن 23 وكائن 24. وهذا يعني أننا لم نعد أمام حديث عن قوات برية فقط، بل أمام تعاون محتمل يجمع بين عشرات الآلاف من الجنود ووحدة صاروخية وقواذف وذخائر باليستية، إضافة إلى الخبرة التي تكتسبها كوريا الشمالية من الحرب في أوكرانيا. لكن إذا وصل هذا العدد فأين ستستخدمه روسيا؟ هل سينشر لحماية الحدود والمنشآت الروسية بما يسمح لموسكو بنقل وحدات روسية إضافية إلى الجبهات داخل أوكرانيا؟ أم سيتولى مهمات هندسية ولوجستية؟ أم أن المشاركة التي بدأت في كورسك تتجه إلى مرحلة أكبر وأكثر تنوعا؟ في هذا الفيديو سنتحدث ما تغير فعلا بين الرقم 30,000 ورقم 50,000، وما المعلومات الجديدة التي يتحدث عنها الأوكران، وطبعا كامل التفاصيل. تابعوا الفيديو حتى النهاية. لا تنسوا مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء، والانضمام إلى القناة ودعم القناة بشكل مادي. أسفل الفيديو يوجد زرين: زر انضم يمكنكم الضغط عليه لدعم القناة ماديا، وزر شكرا لدعمها أيضا بشكل مادي. لنبدأ من التفاصيل. أحبائي، قبل أن أبدأ سؤال بسيط: هل يمكن لهذه القوات أن تؤثر في الحرب من دون أن تدخل الأراضي الأوكرانية أصلا؟ أبقوا هذا السؤال في بالكم للإجابة عليه في التعليقات عند الانتهاء من مشاهدة الفيديو. نبدأ أولا من النقطة المؤكدة: المشاركة العسكرية الكورية الشمالية إلى جانب روسيا كما أشرت لكم في وقت سابق اعترفت بها موسكو وبيونغ يانغ في أبريل من العام الماضي. طبعا اعترفوا بمشاركة قوات كورية شمالية في العمليات التي جرت داخل مقاطعة كورسك في روسيا. وقبل ذلك قدرت مصادر أوكرانية وكورية جنوبية، وركزوا على كوريا جنوبية، حجم الانتشار الأول بنحو 14,000 إلى 15,000 عسكري كوري شمالي. لكن الحديث الحالي عن 30 إلى 50,000 جندي يتعلق بدفعة جديدة محتملة وليس بمجمل القوات التي شاركت سابقا. ولا يعني ذلك أننا أمام 15,000 سابقا، ثم 30,000 وصلوا، ثم 50,000 آخرين في الطريق. هذه الأرقام لا يجوز جمعها بهذه الطريقة. التقدير الأوكراني السابق الغير مؤكد تحدث عن 30,000 جندي إضافي تستعد روسيا لاستقبالهم.
بينما يضع التقدير الجديد حجم الدفعة المحتملة نفسها ضمن نطاق بين 30 إلى 50 ألف. لكن السؤال الأهم والذي دفع إلى نشر هذا الفيديو: لماذا انتقل التقدير من رقم واحد إلى نطاق واسع؟ حتى الآن لم تقدم أوكرانيا تفسيرا علنيا يربط الرقم الجديد بمعسكرات محددة أو عمليات نقل يمكن التحقق منها بصورة مستقلة. ولهذا ربما هناك ثلاثة تفسيرات أو أكثر أو أقل. التفسير الأول أن 30 ألفا يمثلون الدفعة الأساسية، بينما يشكل 20 ألفا الآخرون مرحلة ثانية يمكن تنفيذها لاحقا. التفسير الثاني أن الرقم الأصغر كان يحصي الوحدات القتالية، بينما يشمل التقدير الجديد عناصر الهندسة والاتصالات والنقل والصيانة والحماية والخدمات الطبية. أما التفسير الثالث فهو أن المعلومات الاستخباراتية لا تسمح حتى الآن بتحديد الحجم النهائي، ولذلك انتقل التقدير من رقم ثابت إلى نطاق يبدأ من 30 ألفا وقد يصل إلى 50 ألفا. وهنا يجب الانتباه إلى قاعدة بسيطة: اتساع النطاق لا يجعل الرقم أكثر تأكيدا، بل يكشف عن وجود هامش أكبر لعدم اليقين، لكنه يشير في الوقت نفسه إلى أن الجانب الأوكراني يتعامل مع احتمال انتشار أوسع من مجرد إرسال تشكيل قتالي محدود. فلماذا تستطيع أو بماذا تستطيع روسيا أن تفعل بهذه القوة إذا وصلت؟ السيناريو الأول، وهو أيضا تحدثت عنه في فيديو سابق ولكن أعيد تكرارها لأن الكثيرين ربما فوتوا الفيديو السابق. السيناريو الأول هو نشرها في المناطق الحدودية الروسية لحماية المنشآت ومستودعات وقواعد وطرق عسكرية. قد يبدو هذا الدور بعيدا عن الجبهات داخل أوكرانيا، لكنه يمكن أن يقدم لموسكو فائدة مهمة. فكل وحدة كورية شمالية تتولى حماية موقع داخل روسيا قد تسمح بنقل وحدة روسية من هذا الموقع إلى الجبهات، وبذلك لا يقاس تأثير الانتشار فقط بعدد الجنود الكوريين الشماليين الذين قد يظهرون على خطوط القتال، بل بعدد الجنود الروس الذين يمكن إعادة توجيههم نتيجة وجودهم. هذه قد تكون القيمة العسكرية الأكبر للقوة الجديدة. فالانتشار داخل روسيا يمنح موسكو قوة بشرية إضافية، ويسمح لبيونغ يانغ في الوقت نفسه بتقديم المشاركة ضمن إطار التعاون الدفاعي بين البلدين، بدل الإعلان عن إرسال قوات للقتال داخل الأراضي الأوكرانية. السيناريو الثاني هو تقسيم القوة بين وحدات متعددة: جزء في حماية الحدود، جزء في الهندسة وبناء التحصينات وإصلاح المنشآت، بينما تخضع مجموعات قتالية أصغر للتدريب قبل تكليفها بمهمات أخرى. وهذا السيناريو يعتبره البعض أكثر واقعية من تصور تحرك 50 ألف جندي ضمن تشكيل واحد. فقوة بهذا الحجم تحتاج إلى منظومة قيادة واتصالات ونقل وإمدادات ورعاية طبية ومترجمين وقواعد واضحة للتنسيق مع الجيش الروسي، ولا يمكن دمجها في العمليات بمجرد وصولها. أيضا اختلاف اللغة والعقيدة العسكرية وأنظمة الاتصال سيظل تحديا حتى مع الخبرة التي اكتسبها الجانبان من تجربة كورسك. لهذا لا يقدم العدد وحده إجابة عن القيمة العسكرية. أما السيناريو الثالث، مشاركة جزء من القوات في عمليات قتالية جديدة، لكن حتى الآن يتحدث الإعلان الأوكراني عن نشر القوة على الأراضي الروسية، ولا توجد معلومات مؤكدة تقول إن قرار إرسالها إلى داخل أوكرانيا قد اتخذ. ولهذا لا يمكن تقديم دخولها الجبهة الأوكرانية باعتباره أمرا محسوما، وهذا أمر هام للغاية. طالما الكوري الشمالي موجود في روسيا، هم يعتبرون أنه ولا يتدخل في أوكرانيا، يعتبرون الأمور باتجاه معين، ولكن في حال تدخلوا باتجاه أوكرانيا فهنا تبدأ الأمور تتغير، خاصة وأنهم تحدثوا في وقت سابق أن هناك قوات صاروخية كورية شمالية موجودة، وبالتالي إما الدخول البري أو الضربات الصاروخية في حال نفذها كوريون شماليون قد تأخذ منحى آخر، ولا أحد يعلم إلى أين يأخذنا هذا المنحى بشكل كامل. ويمكن تأكيد هذه الأمور أن الكوريين الشماليين هم من يطلقون الصواريخ الكورية الشمالية وليس الروس. وفيما يتعلق بجميع هذه الأمور أحبائي، بخلاصة سريعة وبسيطة، نحن بهذا الحديث عن قوة بشرية إضافية من كوريا الشمالية يمكن قول
يعني احتمال تعاون مستويات يمكن قول أصغر إلى وحدات أكبر وأكثر وتعاون كبير جدا. وهذا الأمر يفتح الكثير من أو العديد من الأسئلة ككل. ماذا ستفعل هذه القوة داخل روسيا؟ وكم عدد الوحدات الروسية يمكن أن تصبح متاحة للجبهات في حال أتى جنود كوريون الشماليون بشكل أكثر؟ وإذا تولت القوات الكورية الشمالية مهمات خلفية وحدودية فقد يكون تأثيرها في الحرب غير مباشر لكنه مهم. أما إذا ظهرت وحدات قتالية جديدة أو توسع المكون الصاروخي فسنكون أمام مرحلة أكبر من التعاون العسكري بين روسيا وكوريا الشمالية. فبرأيكم هل يمثل الرقم 50,000 تغيرا عسكريا مهما في حال كان صحيحا، أم أن المهمة ومكان الانتشار أهم بكثير من العدد والروس ليسوا بحاجة إلى هذا العدد أساسا؟ أتمنى من حضرتكم أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين وإلى اللقاء.